السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن۔ ویورس، آج جس صورت کی میں تلاوت کرنے جا رہی ہوں وہ صورت الطلاق ہے۔ سورۃ الطلاق قرآن پاک کی 65 صورت ہے۔ اس کی 12 آیات ہیں، 2 رکوعات ہیں اور یہ مدنی صورت ہے۔ ویورس، سورۃ الطلاق کی فضیلت ہے، جو شخص اس صورت کو 3 مرتبہ پڑھے حیرانی اور پریشانی دور ہوگی، دل کو اطمینان حاصل ہوگا۔ کھیت کے زیادہ غلہ اگانے کے لیے اسے ریت پر دم کرے اور کھیت میں پھینک دے یعنی بکھیر دے، غلہ امید سے زیادہ پیدا ہوگا۔ ویورس، اس صورت کی آیت نمبر 10 کے بیچ میں جیم اور 2 نقطے موجود ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ ایک جگہ پہ وقفہ کرے ہیں تو آپ آگے جا کے وقفہ کریں گے، اور اگر آپ ایک جیم اور 3 نقطے میں وقفہ نہیں کرے تو آپ دوسرے جیم اور 3 نقطے میں لازمی وقفہ کریں گے۔ آئیے اب اس صورت کی تلاوت سماعت ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا وليعزنا من المحيص من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر ولم يعزن وأولاد الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزل له إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن تضعفوا عليهن وإن كن أولاد حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن وإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بالمعروف وإن تعسرتم فسترضع له أخرى لينفق سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأن من قرية آتت عن أمر ربها ورسوله فأصابناها
بالا شديدا وعذبناها عذابا نكرا وذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أحد الله لهم عذابا شديدا واتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله عليكم ذكرا رسول يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات من الأرض ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما صدق الله العظيم.